مؤسسة الفقيه التطواني كتنظم اليوم لقاء علمي وفكري بحضور أساتذة نساء ورجال مفكرين حول موضوع المنظومة الانتخابية ودينامية التغيير. بطبيعة الحال هذا النقاش كينخرط في النقاش العمومي اللي كتعرفوا الساحة الوطنية. المساهمة ديال الفقيه الأستاذة ديال مؤسسة الفقيه التطواني كتندرج في هذه المساهمة في هذا الحوار. هذا النقاش غادي يدور حول مجموعة من القضايا، ولكن هناك ثلاث قضايا أساس، وهي مفهوم المناصفة والتطورات اللي عرفتها القضيه النسائيه في العمل السياسي والحزبي. غادي نديروا قراءه من 92 الى الان، وغادي نشوفوا شنو هي التطورات اللي عرفتها المؤسسات المنتخبه بحضور المراه الفاعله داخلها. ثم كاين الموضوع الثاني غيتناول الجانب الحزبي او المتعلق بالمساهمه او مساهمه الدوله التي ارتفعت يعني في اطار دعم العمل الحزبي. وغادي نناقشوا بطبيعه الحال المفهوم الكفاءات اللي جابتها القوانين التنظيميه، ثم ربط المسؤوليه بالمحاسبه. الموضوع الثالث وهو موضوع النظام الانتخابي. النظام الانتخابي هذا شغل الراي العام الوطني، وكانت هناك اراء متفاوته ومتضاربه في بعض الاحيان. غادي نحاولوا نركزوا ونستخلصوا شنو هي النتائج يعني المستخلصه من هذا القاسم الانتخابي. بطبيعه الحال هناك اراء تسير في اتجاه دعم هذا التوجه باعتباره كيفتح المجال للاقليات والتعدديه السياسيه وكيعطي مفهوم جديد للعداله الانتخابيه. وثم كاين اتجاه اخر اللي كيعتبر على ان هذا القاسم الانتخابي بمفهومه الجديد كيمس بالعمليه الديمقراطيه، كيمس كذلك بمفهوم الاختيار الحر والمنافسه. اذا لقائنا غادي يكون متنوع، واراء الناس غادي يعبروا عنها وغادي نسمعوهم، وغادي يكون نقاش ديمقراطي وحي ان شاء الله. احنا الان على بصدد الاستعداد لبدايه ندوه مهمه جدا تفتح على هامش النقاش المطار حول القوانين التنظيميه التي موجوده الان في البرلمان كما نعلم، وصارت الغرفه الثانيه ومازال مفتوح فيها النقاش. هذا النقاش مهم لانه سيقوم بتنوير الراي العام، بفتح النقاش مع ذوي الاختصاص في القانون مهتمين من جميع الجوانب السياسيه والقانونيه الى غيره، لاستوضاح لتفسير القوانين، لاعطاء يعني فكره عن ماذا ستحمله هذه المتغيرات. ربما احنا هذا نستبق الاحداث، لان كما نعلم القوانين ما زالت لم تحال على المحكمه الدستوريه التي لها الحق والاختصاص في الحسم فيها، ولكن على اي حال انخراطا منا ومساهمه في النقاش العمومي نفتح النقاش اليوم على امل ان نخرج بخلاصات مهمه، على امل ان نستوضح هل هذه تحمل تغييرا ايجابيا او ربما لن يكون هناك تغيير. على كل انا كفاعله ومختصه في شؤون المراه، اللي كيهمني في هذا المجال هو ماذا يحمله هذا القانون للمرأة، لحضور المرأة في الجانب السياسي، لتمكين المرأة. ونتمنى إن شاء الله أن يكون هناك تغيير إيجابي على آلين، لأن هذا وقته. شكرا. دريس بن سعيد، أستاذ علم الاجتماع سابقا بجامعة محمد الخامس. يعني هذه الندوة التي تنظمها مؤسسة الفقيه يعني التطواني حول المنظومة الانتخابية ودينامية التغيير، يعني تأتي للإجابة على جملة من الأسئلة الملحة. ونحن على بعد يعني شهور قليلة من الانتخابات التشريعية المقبلة، لازلنا نلاحظ يعني ضعف النقاش العمومي حول الانتخابات، سواء على مستوى البرامج أو على مستوى التحالفات أو الاستراتيجيات، ومدى قدرة يعني البرنامج الأحزاب المشاركة أو التي تشارك في الانتخابات المقبلة على رفع التحديات التي طرحتها الجائحة وما بعد الجائحة، والتي تطرحها دينامية التغيير القوية داخل يعني المجتمع المغربي.
المنظومة القوانين التي تم التصويت يعني عليها أخيرا بصدد المنظومة الانتخابية أنها قد تمكنت من تقعيد عدد من الممارسات التي كانت موضوع نقاش سياسي منذ مدة طويلة، ولكن يعني هذا الإطار القانوني يعني محتواه يعني السياسي لا زال غير واضح، والذي هم المؤسسة في هذه الحالة وهو هذه المسألة التي الواردة في عنوان الندوة اللي هي ديناميات التغيير. ديناميات التغيير سواء منها ما كان يتعلق بالمشاركة السياسية وخاصة مشاركة الشباب، بالنسبة للمرأة وضعها داخل الخريطة السياسية، ثم القدرة على مواكبة أو استباق ما يطمح إليه المغرب من نموذج تنموي جديد، من تناقضات واضطرابات يعتمد بها الشارع المغربي وغير ذلك من الأمور. إذا نعتبر أن فتح هذا النقاش العمومي في مؤسسة علمية من هذا المستوى هو خطوة إيجابية جدا. كنعتقد بأنه الأمر يتعلق بندوة مهمة جدا، تتناول موضوع مهم، موضوع راهني، موضوع الساعة، يتعلق بالقوانين التي ستشكل إطار الانتخابات المقبلة، وأيضا يشارك فيها ويحضر فيها ثلة من الباحثين ومن الأساتذة من تخصصات وحقول معرفية مختلفة، وكنعتقد بأنه هذه ستكون يعني ستشكل قيمة مضافة للنقاش العمومي وللمساهمة ديال البحث الجامعي وديال الباحثين الجامعيين والإدلاء بدلوهم في هذا الموضوع في إطار هذه المؤسسة التي تقوم بأنشطة ويعني يعني لقاءات كنعتبرها مهمة. طبعا الموضوع القوانين الانتخابية هو مجرد محطة ضمن محطات أخرى في إطار هذا التحضير وهذا يعني التهيئ العملية الانتخابية التي ستكون يعني أو ستنظم في إطار سياق خاص، يعني أو إن لم أقل استثنائي، سينعكس على مخرجاتها وسينعكس على نتائجها وسينعكس أيضا على الآفاق المستقبلية للحياة السياسية في المغرب. ولذلك كنعتبر بأنه ولو أن العملية الانتخابية لا يمكن اختصارها فقط في المنظومة القوانين الانتخابية، ولكن كنعتقد بأنه النقاش حول المنظومة القوانين الانتخابية نقاش يعني مهم، رغم هذا التساؤل الذي يطرح إلى أي درجة نحن في حاجة في كل مرة لتعديل القوانين ولتغيير منظومة القوانين الانتخابية عند كل لحظة انتخابية. فهذا سؤال كنعتقد بأنه في حاجة للمزيد من البحث والمزيد من التبحيث. Malik Boumedienne, je suis professeur de sciences politiques et de droit à l'université UM6P et plus précisément à la faculté de sciences sociales et d'économie à Rabat. Aujourd'hui, je suis très heureux d'intervenir dans le cadre de ce colloque où on va aborder plusieurs questions. Le premier sujet va porter sur la réforme du mode de scrutin au Maroc. C'est un sujet important, un sujet stratégique avec de nombreux enjeux, puisque cette réforme vise à passer d'un quotient électoral qui est calculé sur le nombre d'électeurs à un quotient électoral qui est calculé sur le nombre d'inscrits au niveau des électeurs. Et donc cela va avoir plusieurs conséquences en fait pour les prochaines élections. Une des conséquences, et la plus importante en fait, c'est que ça va permettre aux partis politiques, aux petites structures partisanes d'obtenir des élus. Sûrement que les grands partis seront les perdants dans le cas de cette réforme. Mais
Cette réforme, on peut dire que c'est une réforme démocratique, en fait, qui va dans le sens de la démocratisation. Il va y avoir un dynamisme de la vie démocratique, puisque les petits partis pourront avoir des élus, ce qui est une très bonne chose, en fait. Et puis, ça répond aussi aux souhaits des citoyens, puisque les idées des minorités, en fait, vont pouvoir être représentées au sein du Parlement. Il va y avoir également un deuxième sujet sur lequel que je vais aborder dans le cadre de cette intervention, ça concerne la question d'égalité, de discrimination, d'équité qui touche les femmes. Et surtout la question de la représentation des femmes au niveau politique. Et là, on constate en fait deux mouvements. Il y a un premier mouvement où le Maroc a beaucoup évolué dans le bon sens par rapport à la reconnaissance de l'égalité. On peut citer la réforme du code de la famille, on peut citer la réforme du code de la nationalité. Également, on peut citer aussi la Constitution de 2011 qui, sous l'impulsion de Sa Majesté le Roi, reconnaît dans plus de 18 dispositions la question de l'égalité homme-femme. Donc le Maroc évolue rapidement sur cette question. Néanmoins, il y a des chantiers qui restent encore à faire dans l'avenir, puisque il existe encore des inégalités dans la loi, par exemple dans le cadre des successions. Et puis il y a des inégalités politiques, c'est-à-dire au niveau des faits, puisqu'on constate que dans la réalité, les femmes font l'objet à diplôme égal davantage de discrimination, et en termes de représentativité également, il y a encore du chemin à faire. Et donc pour l'avenir, il y a des pistes qui restent à creuser. La question du changement des mentalités, faire évoluer les mentalités, et également faire en sorte que la loi soit appliquée, et notamment par les procureurs généraux. Donc voilà les deux grands sujets que j'aborderai pendant ce colloque. اللقاء يندرج في إطار الكراسي التي تنظمها مؤسسة القيادة التطواني. هذا اللقاء يندرج في إطار ما تعرفه المملكة المغربية من دينامية فيما يتعلق بالقوانين الانتخابية، وخاصة النقطة الفريدة من نوعها المتعلقة بالقاسم الانتخابي على أساس عدد المسجلين، إضافة كذلك إلى ما تعرفه القيمة المضافة لهذه القوانين. هذا بطبيعة الحال ليس بحكم قيمة، لأن هناك تشجيع المرأة على خوض غمار الممارسة السياسية، وكذلك مسألة تعويض اللائحة الوطني بلائحة جهوية، كذلك مجموعة الرهانات المعقودة من خلال هذه القوانين الانتخابية والمتعلقة بنقطة مفصلية قوامها توسيع المشاركة السياسية لجميع الفئات العمرية. على أساس ذلك أعتقد على أن النقاش في إطار المتغيرات التي تعرفها الساحة السياسية المغربية، وكذلك في إطار بطبيعة الحال الانتظارية التي تعرفها مجموعة من القضايا التي ستحسم فيها المحكمة الدستورية مستقبلا، وخاصة النقطة الفريدة من نوعها التي ذكرت بها قبل قليل فيما يتعلق باحتساب القاسم الانتخابي على أساس عدد المسجلين، ستمكن هذه المداخلات في هذه الندوة وهذا اللقاء من إماطة اللثام عن مجموعة من القضايا، وكذلك عن مجموعة من النقاط العريضة التي ستنير الرأي العام الوطني حول ماهية هذه الإصلاحات التي تعرفها الساحة القانونية أولا المغربية، وعبرها الساحة السياسية المغربية، وكذلك ما هي الأدوار التي من المأمول أن تقوم بها الأحزاب السياسية في ما يتعلق بالانتخابات التشريعية وكذلك الترابية. الكل يعلم على أن يوم واحد
سيتم من خلاله تنظيم انتخابات تشريعية وترابية، وهذا رهان يجب أن نفصل فيه الشيء الكثير، وكذلك نذكر به بالنقاط الالتقائية مع ورش النموذج التنموي الذي انخرط فيه المغرب، والذي سيحيل مجموعة من القضايا على ما يصطلح على تسميته بإعادة البناء. الآن الكل يتحدث عن إعادة بناء مجموعة من المؤسسات، وخاصة فيما يتعلق بمحاربة الرشوة، بديمقراطية، تشجيع الديمقراطية التشاركية التي يجب أن تسير جنبا إلى جانب الديمقراطية التمثيلية. كذلك هناك سؤال التنمية، كذلك هناك سؤال المناصفة، الفصل 19 من الدستور الذي أصبح بطبيعة الحال يعرف مجموعة من النداءات المتناسلة من قبل جميع الأطياف المكونة للمجتمع المغربي، وعلى رأسهم النساء المغربيات اللواتي نحترم من هذا الباب، وكذلك قضايا الشباب، أي دور للشباب في صناعة القرار السياسي. إذن كل هذه الأسئلة سنحاول كباحثين أكاديميين وكذلك كأساتذة جامعيين أن نحللها كل من منطلقه من أجل أن نستجمع الرؤية، وكذلك ننير الرأي العام الوطني حول القيمة المضافة لهذا التعديل الانتخابي، لأن الكل يتساءل ما فائدته وما جدوى هذا التعديل القانوني الذي يواكب كل عملية انتخابية، ولماذا تم اقتراح الانتقال من احتساب القاسم الانتخابي على أساس عدد الأصوات إلى عدد المسجلين، ما هي كذلك المقومات الدستورية التي تعطي للمؤسسات التشريعية حق اتخاذ مثل هذه التوجهات ذات الصبغة المصيرية المرتبطة بنقطة أساسية قوامها العملية الانتخابية. إذن سنحاول جاهدين على أن نواكب العنوان العريض لهذه الندوة، وخاصة فيما يتعلق بنقطة الدينامية. فالدينامية تعني الحركية، وبالتالي فهذه الدينامية هل نقصد بها الدينامية القانونية، الاقتصادية، الاجتماعية، السياسية؟ ما هي يا ترى الأدوار المعقودة على الأحزاب السياسية، وما هو دور المواطنات والمواطنين في هذا الباب من خلال الإقبال على التصويت؟ لأن عدد المسجلين الكل يعبر على أن العملية الانتخابية أو العمل السياسي يعرف حالة من الترهل، وكذلك هذا ليس بحكم قيمة. فالمندوبية السامية للتخطيط قد أشارت إلى أن هناك 70% من العازفين عن ممارسة العمل السياسي، وهذا ليس بالشيء الهين. وبالتالي فما هي يا ترى البدائل الكفيلة بالإقلاع السياسي المندمج والبناء على أساس هذا المقترح الذي بطبيعة الحال لا زال ينتظر المصادقة النهائية، وكذلك الرقابة القبلية التي ستمارسها المحكمة الدستورية باعتبارها أحد الاختصاصات الجوهرية فيما يتعلق بمشاريع القوانين التنظيمية. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في العشان يوتيوب، وبارطاجيو الفيديو، ديروا جيم، وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.